السلام عليكم شباب ورحمة الله وبركاته. اليوم رح نلعب Fortnite أنا وصاحبي. اطرد يا أخي. وين ننزل؟ ما بعرف هاي اللعبة أساسا، ما لعبتها، كان جديد. هنا. ما بعرف هاي اللعبة، استنى لسه ما دخلوني. ايش تقول؟ لسه ما دخلوني. لسه ما دخلوك؟ ننزل هون. كيف؟ ايش ايش؟